تتذكرون قناة اسمها الساري؟ يا السلام عليكم. اليوم موضوعنا عن الجامعة المستنصرية، إيجابياتها وسلبياتها وكل شيء يتعلق به. أنت طالب سادس أو طالب جامعي، مليت من الوقت اللي تضيع عليه، تريد ترتب جدولك وتغير حياتك الدراسية للأفضل، إذن هذا هو المقطع المناسب. كلية أربيل الأساسي. شغل أغنية حزينة، بابا قلت أغنية حزينة. أغنية حزينة؟ كلية والسلبيات ينزل السنة الجاية. كلية والسلبيات ينزل السنة الجاية. سواد ليش هيك ساري؟ ليش ضربتنا بوري؟ مع الأسف شركة القناة. الله عيب عليك، تنتظر تنزل مقطع كويتو كانوا ما شي تضربني بوري عزافات. بس بابا بعد هنا بابا عن كلية التربية الأساسية، شلون أنزل لكم مقطع عن إيجابيات الكلية والسلبيات ينزل السنة الجاية. وسويتها. عاد انا قلت انا بالشقة، قلت بالشقة راح اغيب سنة وعود ورا يوم ارجع انزل مقطع الاسبوع او يعني ما اعرف، بس ما توقعت اغيب سنة وتالي ما تالي في السنة. هلا يابا، اتوقع اشتاقيتوا لي مو؟ اسف على السحبة الطويلة. اللي ما يدري انا مرحلة رابعة، ووضعيتي ابد مو مال انزل مقاطع، بس هسه شوية قدرت اتنفس وصار عندي واهس يعني مال تنزيل مقاطع، فان شاء الله راح ارجع رجعة قوية وغير، وراح اسوي كم تغيير. راح ابقى اكيد انزل على الجامعات، هذا الشيء اكيد ومنتهين من عنده، بس همينه راح انزل مقاطع ويا الطلاب ولقاءات وياهم، انا بدي اشوفكم نظرتهم عن هاي الكلية اللي يعني مثلا شوفوها مثل اللي ببالكم، هل هي صدق زينة هاي الكلية وهل الطلاب مقتنعين بيها؟ وهم راح ابدي انزل تطبيقات اكثر تفيدكم وانوع بيها، يعني تطبيقات البرامج اللي تكون على الاندرويد على ال iOS وغيرها اللي حتفيدكم كطلاب. مهم اذا حتى مو كطلاب اي شيء يفيدكم راح احاول انشره، وراح ابدي انزل تطبيقات اكثر تفيدكم. واذا عندكم اي افكار الي اكتبوها لي بالتعليقات، ومن هاي الافكار يعني مثلا شنو نوع المحتوى اللي تريدون انزل لكم اياه، او فد فكرة عندكم بالكم اريد انزلها، او عن جامعه معينة تريدون ازورها وشنو وضعيتها، اي شيء ببالكم كتبوا لي اياه بالتعليقات. ولا تنسون تشتركوا بالقناة وحطوا لايك لان الجاي حيكون ضخم. يلا في مال الله. اوقف، اتفقت وياكم اخلي افضل 5 تعليقات كل المقاطع، هاي افضل 5 تعليقات من المقطع اللي راح. يلا تشاو.